ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خوتي خواتاتي وليداتي بنياتي حبايبي حباباتي في الله. طرطه بالتفاح. غتشوفوا انا راه عجينتي خاصه بيا انايا، راه ما كنديرش البيض. كندير شويه الزيت، اليوم غنزعم غندير شويه د المارغرين، ما كنديرش الزبده لأن انا ما كناكلش الزبده، ما كناكلش الليدام بزاف، يعني على ود الصحه. حتى انا كناكل، ماشي صراحه ماشي ما غناكلش، غنذوق ان شاء الله، لا مكتبه برزقي. هنا درت ديال جوج ديال لي كاب من هنا ديال الطحين، تقريبا كل هذا الكاب كيهز 120 غرام ديال الفورس ديال الطحين، كيهز 120 غرام. هنا انا درت جوج هنايا، هي تقريبا رابعه، نقدروا نزيدو 400 غرام. على حسب، لا مش 400 غرام، رابعه 250 غرام. غندير هاد اللومول هادي، هادي راه كبيره شي شويه، نقدر غادي نزيد شويه ديال الطحين. انا درت هنا تقريبا هنا ربعه ديال الطحين، حيت هذا راه 120 غرام، 120 غرام، ça veut dire 200, c'est un peu près 50 250 grammes. Je vais rajouter un peu de farine. Je vais rajouter un peu pour avoir un peu plus de pâte. Voilà. دابا هادي 250 250. 250 غرام ديال الدقيق. درت قريصه د الملحه، درت بانسي دو سيل، درت معلقه ديال السكر كلاص، معلقه هادي هكا بومبي، درت معلقه بومبي هنايا حيت التفاح راه حلو، وغنزيد فيه شويه ديال السكر، وغنصاوب معاه واحد هذا كرامبل حتى هي غيكون فيها السكر ان شاء الله. انا ما غنصاوبهاش باللوز، غنصاوبها بالكوكو والدقيق والزبده. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير شويه ديال مارغرين، معلقه د المارغرين على ود النسمه، هذه ماشي زبده ولا مارغرين، هذه معلقه كبيره. وغنزيد الزيت، انا حيت اصلا انا كنديرها غير بالزيت، ما كنديرش الزبده على ود الصحه. دابا ان شاء الله الرحمن الرحيم هذه طاخت، هذه دابا غنزيد الزويت. انا راه كنخدم على ميزاني. كنخدم الطحين حتى كيولي يتجمع في يديا. انا درت 3 معالق الزيت، الزيت هذه خفيفه ويلا، راه زيت نور الشمس. إشهار. إشهار نعاونوا الشركات معلوم. دابا نمزجو. نخدم الطحين غير كنجمعها انا بالماء، لا ماشي بالبيض، على ود الصحه. كنقص شويه ديال الليدومات حيت البيض حتى هو المهم الكوليسترول بزاف، لا نجمع بالماء. ودرت الخميره، سمحوا لي، خميره د الحلوه، نص معلقه ديال القهوه درتها ديال الخميره د الحلوه باش كتفتي العجينه شي شويه، ولو كتجي هشيشه راه اللي كلاها كتعجبو، كنت مصوبه حتى بالخدمه كتعجبو. نقول لهم زيدكم منا. طلق لي شغل في يدي ندير اللي بغيت، المهم اللي كيذوقوها كتعجبهم صافي تيقول لي غير ديرها. كنصاوبها في لي كيش، في لي طاخت، في كلشي. هاد العجينه كتعجبهم، كتجيهم على قنتهم. دابا سمحوا لي غندير واحد شويه د الماء يدفى، وغندير فيه واحد الخنيشه د النسمه ديال فاني. النسمه، لا ماشي الفاني، ديال الزهر. اليوم الزهر. لا اليوم ماشي فاني، نبدلو نغيرو. لا ماشي غنغيرو نكهه مغربيه، حيت الكومبوت ديال التفاح نطيبها بالقرفه، دايره فيها القرفه. هنا غندير واحد خنيشه د النسمه ديال الزهر. إيديال. هاهي خنيشه ديال نسمه الزهر، غير يدفى ماشي يسخن. الكومبوط ها هي راني موجده، هي اللي غنفرشها في القاع. عاد كندير شي نفات ديالها، دايره طايبه بشويه د نسمه الزهر، زبيده، شويه د السكر وقرفه، نسمه مغربيه. دابا نخلط. نركو الطحين مع داك شويه ديال الزبده والزيت صافي. راه انا نوريكم كيفاش ملي تبقى تكور هكا في يديكم راه مزيان، راه نساجم الطحين مع ليدام. هنا ليدام قليل، الزيت قليل، وهذه راه الماكارين ما دايرش. بنيتي مهزاله المول. دغيا.
نحركو باش يذوب داك شويه الزهر. غنجمعو بالماء، ما غنجمعهاش بالبيض ان شاء الله، بحول الله مع قوته. دابا هادي تكورات. دابا نبقى ندير الماء عندكم ميزانكم، حيت كيكون الدقيق اللي كيشرب كاين الدقيق اللي ما كيشربش. انا غندير معلقه بمعلقه، عيني ميزاني نجمع ليا بسم الله. غادي تهز شي 12 معلقه، 3 4 5 6. دابا هنا درت 6 ديال المعالق كبار تبارك الله، راه ماشي عندكم ميزانكم، حيت كاين دقيق كيشرب كاين دقيق ما كيشربش. غنزيد معلقه 7 8 هي كاع. وياكم الله حبابي في الله، حباباتي في الله، ما تندموا على هاد العجينه، راه تجي لذيذه، ما تبانش واش فيها البيض ولا ما فيهاش البيض. كان ايفيتي قوه اليدومات، حاجه كاع اللي كتطلع الكوليسترول بزاف كان ايفيتيها. غنزيد معلقه ديال هاد السعود كما قلت. لا صافي تجمع العجينه صافي. هاي جمعات. لا جمعت صافي مزيانه. ندير شويه في يدي باش نجمع داك الطحين اللي باقي هنا. البقى مشات مورا البوطه قلتليش محتاجاها مشات تنجربو ونجبدها. لا هاي قريبه وي صافي خليها تنسالي صافي، ما تليش محتاجاها. حنا هما هادوك من الحاجه ما كنبقاوش محتاجاها تهرب. كان تغناو عليها صافي كنخليوها اون ليس طومبي. هاي العجينه دابا مع العجينه هاي غترتاح. اللي بغا يدير الزبده يديرها، راه تقريبا هنا 250 غرام طحين، والزبده على حسب نوعيه الزبده 125 غرام ديال الزبده على حسب، حيت كاينه الزبده اللي كتكون ميدومه بزاف وكاينه الزبده اللي كتكون ناشفه. ديك الزبده البيضاء راه كتكون ما فيهاش ليدان بزاف، ملي كتكون صفراء راه الزبده راه فيها ليدان. دابا غتخمر. لا ماشي تخمر، نخليها ترتاح صافي. يلا بما نوجد داك الطحين داك التفاح وداك الشيء. فاصل ونواصل احبابي حبيباتي في الله. عودنا دابا. انا طلقت العجينه ودرت في المول الطحين، درت في المول، دهنته بشويه د الزيت ودرشيته بالطحين. دابا نجمعوها ان شاء الله هكا. ها هي هكا نديرو هكا، نقادو بصبعنا هكا سميتو ونبيكو بالفرشيط. نتوما خليوها ترتاح شويه، انا ما خليتهاش ترتاح شويه، راه جنت خليتها غير شي شويه ديال الوقت، خليوها شي تقريبا شي نص ساعه ترتاح. هي راه طلعت ليا مزيانه ولكن ضروري خصها ترتاح شويه. هكا ولا يديروا لها هكا بالفرشيط. الدلاك راه كيتحيد سمحوا لي مع الفرشيط. بالي مع الفرشيط نبيكي بها صافي. هكا حيدوا هاد الزوائد هادي ديال الدقيق ديال العجين. سمحوا لي ما تديوش عليا. دابا نبيوكيها ان شاء الله. دابا هكا باش ما ديرش ما طيحش. ضغطوا عليها هكا شويه بصبعانكم باش قبط في اللومول. هي غتعمر غتقبط، هي ما غاديش تطيح حيت غادي تعمر ان شاء الله. انا موجده لها كومبوط. هنايا غير باش ما تتبوقش. نديرها في الفران ديال البوطه، ما عنديش فيه النار العافيه الفوق النار. اخوات الاخوان الاخوات العرب، العافيه عندنا حنا هي النار. هي النار. لا سمعتوا العافيه عرفوا راه ماشي العافيه، راه العافيه النار.
ما عنديش النار في الفوق ديال البوطه الغاز، فرن الغاز ما عنديش فيه الفوق، غنديرو لتحت يطيب، طيب من التحت وعاد نرد الفران ديال الضو تحمر شويه من الفوق. دابا نتهيب نشعل الفران. هنايا نجيو لهاد الجنب نرحلو. دابا كتبان البوطه كتشعلها. ها هي كتشعل البوطه. البوطه كتشعل. مالكي عندك البوطه الكومبوت طيبت هذا تقريبا راه شي كيلو ديال التفاح. دابا الحمد لله التفاح راه موجود ورخيص ما غاليش. انا ديك التفاحات الصغيره شريتهم غير 6 دراهم للكيلو، ديك الصغيره ساكنه في حي شعبي. غنفرشوا الكومبوت ان شاء الله الرحمن الرحيم، نعمروا به لو فون دو طاخت. هاد شويه كيكه كيلو. غنزيد راه التفاح الاخر قشرته هكا. ما تندموش على خواتاتي، كل واحد ينسم باللي كيعجبو، اللي النسمه اللي كتعجبكم ديروها. القاعده هي هذه والبقيه لكم نتوما. كل واحد ينسم اللي كيبغيو وليداتو، ولا اللي ما كيبغيش القرفه ما يديرهاش. حنا عزيزه علينا المذاق ديال القرفه والماء الزهر، حنا مغاربه. لافاني ثاني الا كانت لافاني ليكيد ماشي لافاني ساشي، ما فيهاش المذاق، يعني ما كاينش النسمه ديال لافاني. لافاني وقشر الحامض محكوك انت هما يجيو رائعين، تجي رائعه حتى هي هكا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما هي ما كتجيش ناشفه. عاد نزينو من الفوق. ملي طيب شويه من التحت انا عاد غندير لها ديك كرامبل، ما غنديرهاش في الاول. شنو كرومبل؟ انت غادي تشوفيها ان شاء الله. دابا لي بوم بسم الله. انا كندير هكا باش كيجيونيش عوجين. لا هكا فوالا كومسا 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 هادي صغيره تخلي كومسا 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 غادي نعمرو. عندي تفيحه وحده كبيره، تفيحات اخرين كلهم صغيورين ولكن مذاقهم زوين. كومسا كومسا صافي. لا صافي باقي ما صافيش، كنخلط شي شويه. شفتيه مخلوط يعني شويه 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 شويه. الثاني هنايا كندير هكا نفس الطريقه الا هذه كبيره. هولي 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 هكا هولي وهكا وهكا هكا هكا وهكا. كنعمر كاع خويات التفاح باقي، نعمر به الخويات كاملين هكا كومسا. وهذا غيتغطى ما غيبقاش غتجي فوق منو كرامبل غيتغطى. والله ما عرفت شنو هي دابا تعرفيها. هي اللي غديري فيها الكوكو كاكاو ولا ماش هكا صا. بلاتي نعمر هاد الجنيبات. الي غير بروتوكول غير والو. هادي طاخ ديال الناس متوسطين، ها هي ولكن راه لذيذه مش هيتكم فيها. ما كانت شي هادي خاويه عمروها ما تخافوش.
شعلت الضوء. يلا يلا يدوي عليك. يلا دابا وفور. لا رنكا او فوق واقل وفوق. دابا ندير ليها ان شاء الله. هادشي دو فاني. لا ماشي لافاني هادي. كتلف ليا. ان ساشي نسمة الزهر. de fleurs d'oranger, de sucre, de fleurs d'oranger. سكر نسمة الزهر. اللي بغى يزيد قرفة يزيد، انا حيت دايرها في لاكومبوط ما غنزيدهاش. اللي بغى يدير القرفة يديرها، اللي بغى ينسم شي حاجة اللي كتعجبو ينسم. ندير مانغارين. شوية الزبدة، شوية المانغارين. نرش شوية ديال السكر من الفوق باش يتعلق داك السكر الصغار شويه. هادي مارغرين، هادي ماشي زبده. مانغارين. زائد كتفتي وداك التفاح كيجي معلق شويه وزوين. يلا دابا نزيد شويه ديال السكر. السنيده فين هي كاينه تما؟ هاي هاي السنيده. ديرينا في البواطه هذه الورود. سنيده. يلا حيت غندير فيها هذاك في الكرامبل غنزيد فيها حتى هي شويه ديال السكر ما نقوش. يلا دابا اوفور. يلا فاصل ونواصل. هاد المعلقه حيت بها كنعجبها. السلام عليكم، حنا رجعنا لكم دابا. اما تغسل المعلقه. نحضروا كرامبل اللي غنديروا فوق الطرطه ديال التفاح. دابا نوجدوا الكرامبل اللي غنديروا فوق التفاح. انا عندي هنا تقريبا 100 غرام دقيق. 100 غرام دقيق ها هي ابيض. هنا عندي تقريبا 100 غرام جوز الهند مبشور. جوز الهند مبشور في المغرب كنقولوا ليه الكوكو. الكوكو حيت جايه من اللغه الفرنسيه، لا نوا دو كوكو. حنا كنعيطوا ليه الكوكو. هي جوج الهند معروف عندنا في المغرب. نتوما عارفين خوتنا خواتاتنا العرب حنا داريشتنا شويه، ولكن اللغه الفصحى العربيه الفصحى بحال اللغات جميعا الفصحى. هنا عندي نصف كاب 100 غرام تقريبا كوكو. ها هو اللي كان عنده لوز مبشور مطحون يديرو. هي في الاصل يكون عندها كيكون باللوز. هنا غندير سكر ابيض ملعقتين. انا ما عنديش سكر بزاف لا طاخت ما دايره السكر بزاف. هنا درت 3 المعالق مسطين، ماشي هذه هي الكبيره، هذه راه صغر منها. دابا ان شاء الله ندوز للزبده. هي ملعقه كبيره زبده. زبده نباتيه مارغرين. حنا كنقولوا لها مارغرين في المغرب. لا مارغرين جايه من اللغه الفرنسيه حتى هي. مانغارين. لا كنقول لها مانكارين. لكن بالدارجه كنقول لها مارغرين. هي لا مارغرين بالفرنسيه. دابا هذه قرصة ملح. قرصه ملح. قرصه ملح ان شاء الله. ونخلط. سوف نشتغل الكرامبل هذه. ما فيها لا زيت لا والو. لا فيها لا مارغرين، الزبده النباتيه. سمحوا لي خوتي خواتاتي العربيات والعربيين، راه كنحاول باش نوصل لكم، لان بزاف خوتنا العرب كيقولوا راه اللغه اللهجه الدارجه المغربيه صعيبه علينا. صعيبه علينا ما صعيباش، هي مخلطه مع بعد كلمات فرنسيه. هنا هي سوف زيدوا نزيد شيئا من
جوز الهند. جوز الهند او الدقيق. لا، زوج احسن ازيد. جوز الهند. جوز الهند. زوج الهند. جوز. الجوز. زوج. جوز. هكا. نكمل ان شاء الله نوريكم. خرجتها من الفران دابا ندير لها الكرامبل هادي. غير حاولوا حيت لا الطحين ما كيشربش بزاف هكا. الكرامبل هكا حاولوا معاها. هي خصها تكون شويه قاصحه من هادي. درت شويه زبده هذيك المارغرين زايده هكا خصها تكون. ولا زيدها شويه حيت ديال الطحين على اللي درت انا هكا. كتقرمل كتجي لذيذه. ولا كان شويه عندكم قاصحه ديروها ودوزوها في الحكاكه ديال البصله من الجهه الغليظه. الا درتوها باللوز راه غتجي اروع احسن. ما عنديش اللوز، عندي داك شويه الكوكو راه كيضيع، قلت نستغلو. يستغل. احسن ما يضيع. كنقضي انا غير باللي كاين، ما كان تعلقش فين نتفلق. التفاحه الحمد لله رخيص دابا، هذا وقته الحمد لله. هادي دابا باقا كاع ما كملت طيابها. لا سميتو غادا تحمر من الفوق صافي. انا اكثر من ساعه وهي في الفران وناقصه. خليت العجينه طابت على خاطرها هكا. خواتاتي ما شهيتكمش فيها والله، غتجربوها تعجبكم وتذوقوها ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديروا تعاليقات زوينين، الله يرضي عليكم، لايكات زوينين، شكرا لكم. واللي ما مشاركش عندي اشتراك. وان شاء الله الرحمن الرحيم. انا دابا غنبدا نخدم بزاف الخدمه، حيت انا داكشي اللي كنطيب نتنوع. داكشي اللي تعلمت من عند الناس كاع اللي خدمت معاهم هو اللي كندير. ولكن غادي نركز على المغربي ديالنا باش يتنشر بزاف سميتو في العالم، حيت بزاف ديال الاخوان ما كيعرفوش شنو هو الطبخ المغربي. هما طبخنا لذيذ وزوين وصحي وصحي. ما كنديروا الطاجين، فيه طاجين يتحط غير الطاجين بوحدي كيكون فيه مكونات كامله. كسكس كذا ومثال، كسكس حتى هو راه كامل، طبق كامل فيه خضار فيه لحم فيه نشويات فيه اي شيء. فاصل نكملوا هذا ان شاء الله، نديروها تحمر من الفوق ونرجعوا لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم تشوفوها ان شاء الله. هاهي وجدت لاطاخت ديالنا. هاهي خواتاتي، ولكن ما ديروش اللي درت انا راه سيت عليها في الفران حيت درتها كتحمر من الفوق. هاهي هاو القوام ديالها التفاح كيبان راه لذيذه كتجي زوينه. طبقوا هادشي تبعوا هكا، ولكن ما تنساوهاش في الفران. تغفلوش عليها في الفران ملي ديروها تحمر من الوجه. هي لذيذه. سهيت عليها في الفران دارت حرقات شويه ماشي بزاف. هاهي الا صوبوها وكلوا نتوما وليداتكم حبابكم حباباتكم الصحه والراحه. هذا غنذوقوا لوليداتي اخرين من غير هيبه.